السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم حبايب قلبي؟ ان شاء الله الكل يكون بخير. اليوم النهاردة هنعمل وصفتنا هي طبق الكبسة الجميل اللي انتم شايفينه ده. آه هنعملها بطريقة سهلة وبطريقة لذيذة جدا، ومش هتاكلوا كبسة في حياتكم بالطعامة دي من ناحية الرز ومن ناحية الفراخ اللي هنعملها بيها. خلينا نبدأ على بركة الله. اول حاجة عندنا بصل مقطع قطع صغيرة، شوحناه في شوية زبدة، ومعاه معلقة توم كبيرة، شوحناهم مع بعض. وانا كنت مقطعة فلفل الوان وحطيته عليها كمان قطع صغيرة. شوحنا شوية الخضار دول مع بعض شوية، وحطينا عليهم قليبين ماجي. حطينا البهارات عندنا زي ما انتم شايفين، ورق اللورا والقرنفل والقرفة وهيل، وحطينا كركم، فلفل اسود، 7 بهارات لو عندكم بهار حلو. طبعا كل اللي انتوا يعني البهارات اللي انتوا بتحبوا تحطوها حطوها، بس انا عملتها بالبهارات دي. طبعا هنشوح الخضار اللي احنا عملناه ده كله مع البهارات شوية، وحطينا كمان بابريكا عشان اللون يبقى حلو. بعدين كان في عندي فراخ انا غسلاها بليمون ونقعاها في الليمون دوت زي ما انتوا شايفين، ومشققه الفراخ برضو عشان تبقى طعمها حلو. حطينا الفراخ على البصل والخضار اللي احنا مشوحينه ده، وهنبدأ ان احنا نشوحها شوية معاهم الفراخ. وبعد ما هنشوح الفراخ شوية معاهم، حطينا عليها برضو الملح بتاعنا. وبعدين بعد ما تتشوح الفراخ هنكون غاليين مية زي ما بنعمل الفراخ المسلوقة بالظبط، وهنضيف عليها المية لحد فوق الفراخ بشوية كده كأننا بنسلق الفراخ بالظبط. وبعدين هنغطي عليها وهنسيبها تستوي شوية زي ما بنسلق الفراخ عادي جدا يعني. طبعا بتظبطوا الملح بتاعها والحاجات دي. بعد ما اتسلقت الفراخ عندنا وبقت بالشكل ده، هنديها وش صلصة او اي حاجة انتوا عايزينها، زيت وبابريكا، اي حاجة تدي لون يعني. وبندخلها الفرن علشان بس تاخد وش، عشان نحطها بعدين على وش الكبسة. هنيجي بقى للجزء التاني من الكبسة اللي هو الرز. الرز عندنا طبعا بنستخدم الرز البسمتي الطويل. انا حطيت 3 كوبايات من الرز البسمتي في مية مغلية. غليت مية ونقعت الرز البسمتي فيها شوية، على ما كنت قطعت البصل والجزر. وبعدين بدأت أشوح عندي البصل اللي أنا مقطعاه جوانح. وبعد ما نشوح البصل شوية هنشوح عليه الجزر المبشور أو المقطع قطع رفيعة. وبعدين نزلت عليه بشوية مكسرات، أي مكسرات عندكم أو بدون مكسرات، ومعلقة من الصلصة. وشوحنا الحاجات دي مع بعضيها. وبعد ما شوحنا الحاجات دي نزلنا عليهم بالشوربة بتاعة الفراخ اللي سلقناها. دخلنا الفراخ الفرن عشان تاخد وش، ونزلنا بالرز على الشوربة، الرز اللي كان منقوع. طبعا بالنسبة للرز أنا في عندي 3 كوبايات رز، حطيت عليهم 5 كوبايات من الشوربة أو المرق. وهنا طبعا لو تلاحظوا أنا بدأت أعمل فتحات في الرز بعد ما تشرب المية بتاعته، علشان تطلع البخار ويحصل توزيع للبخار في الرز، وما يبقاش الرز مكتوم ومعجن عندنا، عشان يبقى مفرفر. وهنا الرز عندنا استوى بقى بالمنظر الجميل ده اللي انتوا شايفينه، مفرفر خالص الرز ومفلفل وجميل. وطبقنا الكبسة بتاعتنا وبألف هنا وشفا، وبقت بالمنظر الرائع اللي انتوا شايفينه ده. والطعم عايزة اقول لكم ولا احلى كبسة هتاكلوها في حياتكم. بأمانة لازم تجربوها، لان طعمها بجد عظمة عظمة من الاخر. بقى تقولي كبسة سعودي سوري، انا معرفش الكبسة دي جنسيتها ايه، بس هي طعمها حاجة اخر دلع يعني من الاخر. لازم تجربوها وادوني رأيكم. ولو عجبتكم الكبسة قولوا لنا في كومنت، ولو ما عجبتكوش برضو قولوا لنا في كومنت. ولو حابين تشتركوا عشان تشوفوا وصفات تاني مننا، اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس عشان تشوفوا وصفات جديدة من قناة الحكيمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.